غيرك ما شفت وشلون اشوفك غير، وكل غيرك امس من بالي طلقته. غيرك شنو غيرك؟ غيرك كل من جاي، غيرك هم جاني وكني ما شفته، بس انت وعلي وكلش قفلت عليك، لو خلوه بصفك 16 انت. اهلا وسهلا اعزائي المشاهدين، ونرحب بضيوفنا الكرام. اليوم ضيوف جدد على برنامج الشعر التلبيجي، واليوم ويانا نجم الشعر التلبيجي الاستاذ مثنى عثمان. تفضل استاذ مثنى، عرف عن نفسك. اهلا وسهلا بك استاذ ضارغ، طبعا يسعدني ويشرفني ان التقي بك. اعرفك عن نفسي، انا الشاعر الكبير مثنى عثمان، ملقب بمثنى الياسمين. مثنى الياسمين؟ انت المفروض المثنى الياسمين، لا الياسمين ما تلوق لك، انت اصلا وباء على البيئة. ما ادري المعد منين جايب لي اياك. دمك خفيف، دمك خفيف. ننتقل الان الى نجم الشاعر الاخر، نجم الشعر التلبيجي الاستاذ سعد. تفضل استاذ سعد. اهلا وسهلا بك استاذ بارق، يسعدني ويشرفني ان اظهر في برنامجك الجميل. حبيبي انت شرف. الاستاذ سعد محسن الملقب بسعد نوزل. سعد نوزل؟ محبوب الجماهير يلقبوني هيك. يعني انت مصلح مال كيات شنو؟ ابو المثل يقول ما يعرفك ما يثمك، يسال عليه بالحس الصناعي. لا ان شاء الله من تعطل سيارتي اجيب لك اياها ان شاء الله. نسمع اول قصيدة، منين نبدا منك لو من الياسمين؟ تفضل استاذ الياسمين، سمعنا قصيدة كتبتها انت، اول قصيدة لك كتبتها. اول قصيدة كتبتها نسمعها اليوم ان شاء الله، نسمعها نقول السمكة السمكة، وش هي السمكة وطعمه الشديد. الله. ايش ما تغسل ايديك تظل بيها صفرة. يا العنود ايش فيك، يا العنود ايش فيك، بس قل لي ايش تريد. هي صينية عشا وما هي مرة. كل امنياتي اكل عند اهلك ثريد، وياها كاس الطرشي وشوية خضرة، وياها كاس الطرشي وشوية خضرة، وبسلامتكم. بالنسبة للقصيده يعني جدا جميلة، وعلى القصيدة راد لك نوعية صابون زينة حتى تروح للسفاره من ايدك، لان لحد الان السفارة بيدك. والله الصابون مال وجبة هذا والله. ايه هم بالنسبة لان ما يعزمونك لان انت غثيث وثقيل على المعدة. نسمع ان سعد نوزل ما شاء الله، يعني تقول قاعدين بشيخ عمر لو بالطالبيه احنا. تفضل استاذ. ليل والدنيا شتا وصوت الرعيد. الله. جيب دبس وراشي وخبيزه شقرة. الله. اللحم من تشويه له طعم فريد، لكن من تحرقه لازم تشمره. الله. الكباب ريوق شي جدا لذيذ فعلا، وياه كاسة روب من ثدي بقرة. الله. وياه كاسة روب الله. من ثدي بقرة. أنتم سلامتكم. انفسكم دنيا، الشاعر انفسكم دنيا، يعني شو كله اكل وما ادري شنو. دمك خفيف. نسمع ابو ذيه. نسمع ابو ذيه. حلو حلو شعرك مفلفل فلافل. الله الله. حلو حلو شعرك مفلفل فلافل، وحق عينك عن حبك فلافل، عشرت وياك صارت صمون وفلافل دجاج يصير مطبق سويه. الله الله. طبعا هاي قصيدته غير، كاتبها بكافتيريا، مبين انت هاي قصيدتك كاتبها بكافتيريا. ما ادري لو معد البرنامج منين جايب لي ذولا ما ادري، الله يصبرني لحد ما تنتهي. نسمع ابو ذي استاذ نوزل. نسمع ليش لا نسمع. على اللي يسأل عليكم ولك سل. الله. وصاب القلب بجفاكم ولك سل، انقطم راط القلب منك ولك سل، وصرت شاصي من فرقاك لي. الله الله الله. شعر جميل جدا، وبين يعني مكتوب بالحي الصناعي. عليه حيل هذا الشعر. اي تعبان تعبان، بين ابو السيارة ضوجك وكتبت عليه هذا هيك. اي والله. نسمع حوسه استاذ مثنى. نسمع حوسه عن الصاحب. يعني موقف صار بيك. اي موقف صار بي. نحكي على الزلم احنا. سويت على الصاحب، الصاحب دير بالك يعني يغدر هنا بسرعة، اختار الصاحب الزين. كتبت عليه. مع الاسف. مرة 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 انا وصاحبي ننزل علف. الله الله. مرة انا وصاحبي ننزل علف، قلت له عندي هويشه فرت ما تحرك شو وقف. الله الله. احتمال هاشتكم تسقط يعني. انا اتكشمر وياه. ايه. اني اتكشمر وياه بصواحبي شمال اختلف. الله الله. قلت له رايد رشمه منك. قلت له رايد رشمه منك. قال لي اعذرني واختلف. قال لي اعذرني وخاف ورجف. الله يجوز معكم من ثلاثتكم عليه. قال اخو دوحة. قال هسه رايح للقاع. قال هسه رايح للقاع، تشذب وخاف وحلف. من نهتها. ايه. من نهتها لا سرحنا. ايه. لا نزلنا عليه. اهو. اهو. شنو؟ هذا يطشر على الفقده وما يشرح قبل الوادي. اقعد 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 اقعد. انا اشهق موت من اشهق، وين الكاره الدنيا اخلص اليوم من شرها. الزم روح اسويها سبع وسطات.